السلام عليكم خوتي وخواتاتي الاوفياء القناه جديد تي في هنا. كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد ديال الاثاث المستعمل. اليوم ان شاء الله فيديو جديد فيه مجموعه ديال العروض، كنتمنى انها تعجبكم. وما تنسونيش غير من اللايكات ديالكم واشتركوا في القناه، ومرحبا بجميع الناس اللي بغات تبيع الاثاث ديالها. ما عليها غير تصوروا فيديو قصير وترسلوا لي رقم الواتساب ديال القناه، ومرحبا بالجميع. وغادي نبداو الفيديو ديالنا على بركه الله. وغادي نبداو بهاد العجانه، مولاتها من كازا، باغا تبيعها، طلبه فيها السيده 500 درهم اللي هي 10000 ريال. والهاتف هو 06 15 14 53 01. وهاد السيده من مدينه فاس باغا تبيع هاد غرفه النوم، كتقول راه مازال جديده، باغا تبيعها بالماريو ديالها، كتقول باقي نقيين وفي حاله جيده. السيده كتطلب في هاد غرفه النوم، كتطلب فيها 5000 درهم اللي هي 100000 ريال. والهاتف هو 06 97 12 16 37. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندي لكم هاد التلمطات اللي ديال الزواقه فودان، فيهم تقريبا 10 ديال المخاد ديال 70، وفيهم 6 ديال ليبتي كوسه، جوج قرونه وجوج ماغو وجوج في الفيغ. التلميطه كتجي على هاد الشكل بسنيسله. هذه الورده ديالها مخدومه بالسفيفه، اللون اللي في السفيفه راه هما اللي في الورده. التلميطه قلنا فيها 8 متر، 10 د المخاد، 6 د ليبتي كالدو، ليبتي كوسه عفوا، كنطلب فيه 900 درهم. واللي بغاتو مرحبا، وراني كنبعث لجميع المدن. وهاد السيده من اكادير كتبيع هاد الغساله، كتهز 8 كيلو. السيده طالبه فيها 1700 درهم اللي هي 34000 ريال. والهاتف هو 06 77 55 13 73. وكتبيع ايضا هاد البلاك ديال اللي كيخدم بالضو، كيخدم بالغاز، طالبه فيه السيده 800 درهم اللي هي 16000 ريال. وكتبيع ايضا هاد البلاك تا هو فيه 4 ديال الريوسه، طالبه فيه تا هو 800 درهم اللي هي 16000 ريال. وكتبيع هاد الثلاجه، كتقول مازال جديده، وطالبه فيها 1500 درهم اللي هي 30000 ريال. وهاد السيده من كازا كتبيع هاد الغساله ديال البلاستيك، طالبه فيها السيده 1000 درهم اللي هي 20000 ريال. والهاتف هو 06 48 26 51 93. وهذه مجموعه من المجوهرات ديال البلاكيور اللي كيتسمى بذهب فرنسا. هاد المجوهرات هي بلاكيور ولكن مغلفه بطبقه غليظه ديال الذهب اللي كتخليها ما كتكشفش نهائيا، وفيها الطابع، ومعها غارانتي ديال 10 سنين. يعني ما تخافيش نهائيا تكشف، واخا تقيسيها بجافيل، واخا تستعمليها دائما، واخا تمشي بها للحمام. هاد المجوهرات شركه فرنسيه هي اللي كتصنعهم وكتدخلهم هنا للمغرب بغارانتي وبالطابع، وغارانتي ديال 10 سنين على اي بياسه خديتي. بالنسبه للنساء اللي بغات تقدى، مرحبا بها فين ما كانت ومن اي مدينه، ما عليها غير تواصل معنا ونشرحوا لها كيفاش تقدى وكيفاش تستافد حتى من تخفيض ديال 30% على الثمن ديال الكتالوج. مثلا الى سلسله دايره 100 درهم في الكتالوج، راه يمكن لك انت تاخذيها غير ب 70 درهم. وهكا يمكن لك تقدي العائله ديالك او تعاودي فيهم البيع. مرحبا بكاع الناس. وحتى بالنسبه للناس اللي كاينين في كازو، كاينين في اكادير، كاين محل
ديالهم. ما لهم غير يتواصلوا معنا ونشرحوا لهم كيفاش يستافدوا من التخفيض، ونوريهم حتى لادريس ديال المحل ويمشيو يتقداو على راسهم. مرحبا بكاع الناس. والهاتف ديالنا هو 0656 11 86 44. وهذا السيد مدينة سلا الجديدة كيبيع هاد المجموعة ديال الكنابيات باقين في حالة جيدة. السيد طالب فيهم 4000 درهم اللي هي 80 ألف ريال. والهاتف هو 0654 27 41 01. وهاد السيدة من مدينة المحمدية كتبيع هاد الثلاجة وهاد الفران. طلبة في الثلاجة 1500 درهم اللي هي 30 ألف ريال، وطلبة أيضا في الفران ديال اينوكس ده هو 1500 درهم اللي هي 30 ألف ريال. الهاتف هو 0669 93 32 16. وهاد السيدة من مدينة المحمدية كتبيع هاد 4 ديال الطلامط فيهم 2 متر و30 3 متر 3 متر 5 متر. السيدة طلبة فيهم 2200 درهم اللي هي 44 ألف ريال. والهاتف هو 0669 78 54 47. وهاد السيدة من مدينة الضروة كتبيع هاد الماريو حجم كبير فيه 2 متر و46 على 2 متر و40. السيدة طلبة فيه 6800 درهم. والهاتف هو 0680 04 27 85. وهذا تلفاز تيفي سمارت لا مارك ديال بغونت، صناعه ديال تركيا، كيخدم الانترنت، فيه الويفي، فيه 32 بوس. الثمن ديالو داير 1700 درهم اللي هي 34 الف ريال، وفيه توصيل مجاني لجميع المدن. وهذا فران كهربائي فيه المروحة، فيه الزاج مضوبل، فيه السلك ديال الشوا، فيه المصباح. لا مارك ديال بغونت، في عام ديال الغارانتي. الثمن ديالو داير 850 درهم ل 50 اطرو، و 46 اطرو دايره 750 درهم. خليك بغيت اللوح عندك هذا في القناة ديالك، هذا الفران، فران وميكرووند ب200 درهم، وكوافوز كبير ديال بيت النعاس ب500 درهم ديال العود، وبيرو ديال الدراري فوقاش كيقراو ب300 درهم، وواحد الطبلة ديال بيكنيك 500 درهم. انا في جديدة. شكرا. وهاد السيدة من طنجة كتبيع هاد الكويزينير، كتقول راه مازال خدامة. عندها غير الزجاجة ديال الفران ديال الداخل هي اللي مهرسة. طلبة فيها السيدة 450 درهم اللي هي 9000 ريال. والهاتف هو 0639 65 44 82. السلام عليكم. اختي بغيت نبيع هاد السبيراتور هادي. ها هي اختي ماركه مزيانه. ها هي اختي، ها هي اختي بحاله جيده. ها هي اختي خدامه، كتسيري مزيان، كتسيري الغرب الحمراء، كتسيري الخضراء، كتسيري اختي مزيان بحاله جيده. ها هي اختي المدينه كازا سيدي مؤمن. رقم التليفون 06 30 63 38 46. ثمن 200 درهم. شكرا اختي، الله يجزيك بخير. السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحه؟ بخير. نطلبوا من الله سبحانه وتعالى يرفع علينا الوباء، ونطلبوا من الله سبحانه وتعالى يعطينا صحه جيده وحنا والمسلمين. اليوم خواتاتي هذا الفران ديالي بغيت نبيعوه. على قبل كان عندي واحد اخر قبل منه وتبوش عليا، ولا ليا كوان فيه الدخان، تحت فيه الدخان. من بعد شفت هذا في القناه وشريته. شويه ويجي عندي واحد السيد معلم، قلت لي عافاك شوف لي هذا الفران. المهم قلب لي الفران ديالي صافي، كان غير مبوشي سرحو رجع كما هو. انا الفران ديالي كنخدم هكا شويه الحلوى وداكشي للناس.
مدي عليه صافي. ملي شفت هذاك صافي خدمت الفران ديالي مزيان. ما يمكنش غنبقى حاطه جوج. هذا بغيت نبيعو في وساسي. الا كان شي مشكل فيه هانتوما العافيه كتشوفوها، والتحت راه ما شعلتوش، راه دابا تشعلوه. اللي بغاه يشوف ويشعلو ويتاكد، ولا لقيتوه طافي ولا فيه شي مشكل ولا هذا، الفران ديالو الفلوس ديالكم. هادشي اللي والثمن 2000 درهم وواحد شويه للنقاش شويه. سكن دافيد أناسي 0628 46 59 92 06 28 46 59 92. اختي الله يسهل عليك. اختي بغيت نبيع هاد لي طاس هادو، هما اختي 6 ومعاهم هاد القرعه، الطبيصلات 6 والكيسان 6 معاهم هاد القرعه 1600 ريال. بغيت اختي نبيع كذلك هاد السوبيره هادي، هاهي اختي ما فيهاش الزليف، هاهي بلا زليف، هاهي اختي الثمن ديالها 800 ريال. بغيت نبيع كذلك هاد القراعي هادو، هما اختي، هما اختي ديال الزيت والزيت العود والقرعه ديال الزيت العود، قرعه ديال الزيت الرومي، قرعه كدير فيها ملحه، قرعه الكامون. هاهي اختي، هانتي اختي الشكل ديالها 30 درهم. اختي كذلك بغيت نبيع هاد الباطور هذا، هو اختي راه باقي جديد ما مستعمل ما والو. هو اختي الاكسسوارات ديالو، هو اختي ما مستعمل ما والو. هاد الكارطون ديالو الثمن ديالو اختي 2400 ريال. المدينه كازا سيدي مومن. الهاتف 06 30 63 38 46. شكرا اختي، الله يحفظك. وبركاته. عندي جوج مقالي طالبه فيهم 80 درهم للواحده، باقيين جداد وغير مستعملين، صنع مصر، من صنع مصر. وعندي مقراج طالبه فيه 80 درهم، باقي جديد وغير مستعمل. وعندي جوج ترموسات طالبه فيهم 90 درهم، باقيين جداد كارطونتهم. وعندي طحانة العطرية باقا جديدة اينوكس، طالبة فيها 80 درهم. وعندي بريق ديال القهوة طالبة فيه 80 درهم. باقي جديد غير مستعمل وبكارطونتو. العنوان عين الشق الدار البيضاء. تليفون 05 27 73 84 12. اختي الله يخليك، بغيت نبيع هاد المعينات. عندي هاد الهاشوار، ها هي ماد ان جيرماني ديال الالمان، ها هي باقا جديده بكارطونتها كارونتي عام. هما لي زاكسيسوار ديالها، ها الراس ديالها، عندها 4 ديال الماس، وعندها هادي ديال العجانه، ها هي ديالها، ها هي انوكس، وعندها الجلده ديالها اللي كتثبتها، والكتاب ديالها كنطلب فيها 4000 ريال. ها كارطونتها ها هي. وعندي هاد العصاره ديال القهوه، ها هي جديده، كنطلب فيها ماشي جديده المهم باقا مزيانه، كنطلب فيها 1600 ريال. اللي بغاها غيجي نخدمها ليه وغادي يشوفها كيفاش دايره. عندي هاد لي دومي بوط، ها هما نقيين باقي مزيانين ديال لا فرانس، كنطلب فيهم 80 درهم. النمره 39. عندي هاد البالطوفه ديال البنيات حتى هي جديده، ها هي التيكيته ديالها،
النيميرو 29 رقم 29 ها هي جديده. عندي هاد الزلايف هادو كبار، نوع كبير، هادو هما التيكيتات ديالهم باقيين جداد، 50 درهم 6 ديال الزلايف. عندي منهم 12 ها هما، اللي بغاهم 6 ب50 درهم دايرين. وعندي هادو ديال العطريه الصغيورين، كاين هاد الموديل هذا هكا، وكاين هاد الموديل هكا، كل بوطه فيها 3 20 درهم الباكيه. عندي هاد لي سوطاس ها هما 6، ها هما جداد 20 درهم ب6، هي في البواطه ديالهم. عندي هاد البو هذا هو تا هو جديد، اللي بغا كل واحد شنو يدير فيه اللي عجبو، 20 درهم. عندي هاد الطبيصلات ها هما جوج 10 درهم للواحد. عندي هاد المبيخره هادي 20 درهم. عندي هاد الديكورات هما جوج 10 درهم للواحد. عندي هاد الطابي هادي ديال بيت النعاس ولا لونطري اللي بغاها، هي فيها 40 على 60 سنتيم ب20 درهم. وعندنا هادي تهزي بها الحلوى، كتقطعي بها وتهزي بها 10 دراهم. واللي بغى شي حاجه مرحبا، تليفون 06 80 02 28 40 الدار البيضاء. وشكرا اختي. السلام عليكم اختي، كي دايره؟ لاباس؟ كنشكرك اختي على المجهودات اللي كديري. الحمد لله اختي، كاع التلمطات المستعملين اللي كنحط عندك كيعجبوا الناس، وانا اليوم نحط عندك التلمطات ها هما جدادين لظروف خاصه. الصراحه بغيت نبيعهم، واخا يلاه جبتهم من عند الخياط بالشهوه درتهم، ولكن خصني نبيعهم. ها هما اختي كيف ما كتشوفوا، التلميطه كتجي على هذا الشكل هذا اونتي طاش في الماغو، والمخده ها هي بهاد لي غايون هذا. الصراحه فنه بهاد الالوان الهادئه كيف ما كتشوفوا. ها هي فيهم 10 ديال المخدات بهاد لي بتي كوسان، ها هما 3 فنين. وبالنسبه للمتراج ديالهم فيهم 2 متر على 2 متر على 3 متر 75. انا كنتواجد مدينه القنيطره، اللي بغاهم مرحبا يتصل بي على هذا الرقم 021 10 52 76. كنطلب فيهم 900 درهم، واخا الصراحه درتهم ثمن زايد، ولكن ضروري ما نقص الثمن. كنطلب فيهم 900 درهم وشكرا. بغاتهم كنطلب فيهم 30,000 ريال. اللي بغاتهم مرحبا. نمرة التليفون 06 63 29 66 08. كازا سي معروف. هانتي اختي هاهما شتي، هاهما 3. هذا راه فيه 2 متر و40، هذا فيه 2 متر، شتي 2 متر، هذا فيه متر ونص. هادو هما راه باقي الميكا ديالهم. غير هذا اللي حيدت ليه الميكا باش يبان لكم مزيان. شتي هذا اللي حيدت ليه الميكا، هما الاخرين هما باقي الميكا ديالهم. هذا راه غنصورو دابا ونرد ليه ميكتو حيت حيدتها باش تشوف. ها شتي قاصحين زوينين ديال البركه وديال البيت الدراري ولا ديال الجلوس وديال كلشي. غير انا بغيت نرد ناموسي، كنت حيت ناموسي ودرتهم، ودابا لا بغيت نرد ناموسي هذا المشكل. هانتي اختي هنا شكرا الله يحفظك. ها هو الثمن كنطلب 30,000 ريال. واحد الطليمطات عندي غادي نبيعهم، باغا نبيعهم. ها هما عندي كل واحد فيه 2، واحد فيه 190، واحد فيه 190، وواحد فيه 190. هي 4 و4 المضمات و10 المخدات ديال 80. ها هما وجوج كاريين 60 على 50، و8 ديال الطرافيستيات. ها هما وحده فوق وحده. ها هما كلهم هنايا مجموعين. ها النظام ديالهم شتيو، ها النظام ديالهم 4 النظام و10 مخد 80، 8 الطرافيستيات، 2 كاريين. نقول فيهم 1100 درهم، 22,000 ريال. اللي بغاهم يتصل بيا وكاين شويه د النقاش. 06 63 16 60 90. الله يجيبنا في الصواب. السلام عليكم. عندي عفاك 3 البارات
جداد بالميكا ديالهم، بالبلاستيكه ديالهم. ها لي زاكسيسوار، ها الفيسات، ها باش كيركبوا، ها المعلومات في الورقه. شكرا. وهاد السيدة من مدينة ورزازات كتبيع هاد المجموعة اللي فيها جلالب وقفات. اللي عجبتو شي حاجة يتواصل مع السيدة على 0648 73 44 55. سلام اختي الله يخليك، بغيت نبيع هاد المونطو. ها هو ديال الدال باقي مزيان، عنده القب ديالو وطويل، ديال البنات، طاي 38. وعندي هاد لاباري ديال لي بوانواغ، ها هي الصور هكا، عندها الخيط ديالها خصني نقلب عليه. عندي هاد السبر ديالها في البيض، باقا مزيانه، نمره 39. وعندي هاد لي بوط، هذا طالون ديال الدان باقي مزيان، هادشي راه ملبوس مره واحده، نمره 39. الرجل الاخرى ديالو باقي نقي. وعندي هاد السبردينه، ها هي اديداس، حتى هي باقا مزيانه، النمره 39. السلام عليكم، كي دايره حنا؟ لبس عليك، قلت لك عافاك شوف لي شي عمل يكون في المدينه ولا المعارف، المهم على حساب الطوبيس، داكشي علاش ما قلتلكش بلايص اخرين. الله يرحم لك الوالدين، وهو رقم تاع التليفون.